Salam les amis, مرحبا بكم معنا فيديو جديد على l'insuffisance mitrale. Donc كيف ما كتعرفوا في لا دياستول كيكون عندنا رومبليساج ديال الفونتريكول كيجينا لو سون من لوغيات gauche vers le ventricule à travers la valve mitrale. علاش؟ لان كيكون عندنا فرق ديال لي بريسيون كتكون لا بريسيون هنا اكثر من لا بريسيون ديال الفونتريكول. فاش كتسالي لا دياستول كتجينا لا سيستول وكطرا ايجيكسيون ديال لو سون à travers l'aorte à travers la valve aortique. لا كيسيون هي علاش لو سون كيدوز غير من هنا وما كيرجعش للوغيات. علاش؟ لان عندنا واحد لا فالف، هاد لا فالف اونتي ريفلو كتخلي لو سون في اتجاه واحد. هو فيزيائيا خاص الدم يمشي هنا ويمشي هنا. علاش؟ لان لا بريسيون سيستوليك كتكون مثلا 130 ملم دو ميركور في الفونتريكول، كتكون عندنا لا بريسيون هنا تقريبا واحد 12 ملم دو ميركور، هنا كتكون عندنا وفي لاورت كتكون تقريبا واحد 90 ملم دو ميركور. 130 كتكون منهم كاملين. دونك لو سون اللي كاين هنا غيمشي هنا خاصو يمشي هنا، مي حيت كاين عندنا اون فالف اونتي ريفلو كتخلي لو باساج في اتجاه واحد. اون فوا الدم كيبغي يرجع هنايا كتسد هاد لي فالف كيرجعوا لبلاصتهم وما كيخليوش لو سون يمشي. دونك لو سون كيضطر انه يدوز من اتجاه واحد اترافير لا فالف اورتيك بور باسي دون لاورت après la circulation générale. Donc d'abord فهمنا la physiologie ديال la valve mitrale. Donc l'insuffisance mitrale شنو هو ان هاد لا فالف ما كتبقاش خدامه، كتبقى محلوله au cours de la systole. حيت في لا systole خاصها تسد، مي l'insuffisance انها ما كتسدش بشي ايتيولوجي اللي غندويو عليهم هنا من بعد. دونك دابا مزيان. دونك قبل ما نزيدو جو بريفير اننا حنايا نشوفوا واحد ليماج. دونك هنا كنشوفوا le complexe mitral, il y a la valve mitrale, mais le complexe mitral c'est un ensemble des éléments anatomiques qui aident la valve. Donc شنو هما؟ أول حاجة عندنا la valve mitrale اللي كتكون من deux valves. Donc عندنا la valve antérieure la valve postérieure. عندنا واحد لانو هو هذا نرسمو لكم باش يكون أحسن. دونك إذا رسمناه هذا هو لانو بحال قلت شي واحد تريلو 3D. دونك هنا فين هادوك لي فالف كيلصقوا على هاد لانو. دونك عندنا ان نانو بحال ودي كيكون في الجنب. عندنا دو فالف، عندنا لي كورداج وعندنا لي ميسك بابيير. هما هادو لي ميسك بابيير، هادو هما لي ميسك بابيير. عندنا دو ميسك بابيير كيلصقوا منهم دي كورداج اللي كيعاونوا كيكونوا لي ميسك بابيير هنا ولي كورداج كيشدوا في باش ما يطلعش ان برولابسوس. دونك ملي كنقولوا لانسوفيزونس ميترال يقدر يقيس اي حاجه من هاد الرباعي، هاد لي زيليمون كاملين. الا قاس لينا لانو، سوا قاس لينا لا فالف، سوا قاس لينا لي كورداج ولا لي موسك بابيير، غادي نوصلوا لانسوفيزونس ميترال. دونك هادشي مزيان نعرفوا نديروا ان رابيل اناتوميك حيت غادي يعاوننا باش نعرفوا لي زيتيولوجي. غندويو على لي سين كلينيك. Donc pour l'insuffisance mitrale خاصنا نعرفوا فيه deux entités. عندنا الaigu وعندنا الكرونيك. حنا غنبداو بالaigu هو الاول نفهموه مزيان، عاد ندوزو للكرونيك. دونك سوبوزون واحد السيد عنده l'insuffisance mitrale. دونك شغل يكون عندنا في لا سيستول. دونك الدم غادي يمشي اترافير لاورت وغادي يرجع اترافير لا فالف ميترال. دونك حنا شنو كنعرفوا بعدا شنو كيكون كيطرا في هاد الوقيته هادي بوندون لا سيستول ديال هاد لا سيستول كتكون لوغيات كتشارجا من الدم. ملي كيجي هاد الدم لوغيات غوش كيجي هاد الدم اترافير لي فين بولمونير. عندنا 80 بولمونير اللي هما هادو. دونك الدم كيبقى غادي كيتزاد هنا كيتزاد. دونك شنو تزاد على هاد الدم اللي كاين في لوغيات؟ تزادو دم واحد اخر، الدم ديال الفونتريكول. دونك غنديرو بزاف ديال الدم هنايا، كميه كثيره ديال الدم. دونك دوكو لا بريشارج كتزاد بزاف، كتعمر لا سيستول لوغيات. دونك شنو كيطرا لوغيات؟ لا بريسيون ديالها كتطلع بزاف. لا بريسيون دونك كتبوا هنا واحد بي باش نعرفوا سي لا بريسيون. دونك لا بريسيون كتطلع بزاف وقلنا سي ايغو، يعني مع لوغيات غوش ما عندهاش الوقت بوغ سادابتي. وهادشي اللي كيوقع افيكتيفمون. لوغيات غوش ما عندهاش الوقت بوغ سادابتي. دونك دوكو هاد ليليفاسيون ديال البريسيون راه قلنا لها كتكون 130 ديال البريسيون. دونك واحد لا بريسيون كبيره كتجي من الفونتريكول كلها كتطلع، واحد الكميه كبيره منها كتطلع فيغ لوغيات. دونك لوغيات كدير بوغ
دونك ديكو هاد لا بريسيون كامله كتمشي اترافير لي فين بولمونير. دونك كترجع لا لي فين بولمونير كتبقى غادي. دونك لا بريسيون طالعه هنايا كتبقى طالعه في لي فين بولمونير، طالعه هنا في لي فين بولمونير. شنو كاين هنايا؟ كاين لي كابيلير بولمونير. دونك لي كابيلير بولمونير غنرسموهم بحال هكا. دونك لي كابيلير بولمونير كتطلع فيهم لا بريسيون، وملي كتطلع في لي كابيلير اي حاجه طلعت لا بريسيون دونك لا بريسيون هيدروستاتيك كتزاد. دونك شنو كيطرى لينا؟ كيولي لو ليكيد كيخرج. واش كنسميوه هذا؟ كنسميوه لو دي ام. دونك هاد لو ليكيد اللي كاين لان لي كابيلير بولمونير ما كيقدروش انهم يصبروا على واحد الكميه كبيره ديال لا بريسيون. دونك دوكو لو ليكيد اللي كاين فيهم داخل كيولي كيخرج بلازما كتبدا تخرج. دونك دوكو كيولي عندنا لو دي بولمونير اللي كنسميوه لو ابي. دونك لو بومون لي بومون كيوليو فيهم الماء وكنسميوه لو ابي لو دي ام ايغو بولمونير. دونك سي كتولي عنده اون ديسبني الا درنا لوسكولتاسيون اون اونطون دي غال كريبيتون. شنو كترى عاوتاني الا طلعت لا بريسيون هنايا. دونك نجي نكملو تراجو. حنا عارفين بلي لي زارتير بولمونير نديرو باللون الخضر مثلا اللون قريب ليه نديرو الصفر. دونك حنا عارفين بلي لي زارتير بولمونير ملي كيجيوهم من الفونتريكول دروات. دونك الا طلعت لا بريسيون في لي كابيلير كتطلع لا بريسيون حتى في لي زارتير بولمونير. دونك دوكو لو كور دروا لا بريسيون طالعه هنايا. دونك خاص هذا يدير ان ايفور كثر من اللي كان كيدير قبل. دونك شنو كنسمعوا في هاد البلاصه هذا؟ كنسمعوا لي سين ديال لاش تي بي يعني هيبرتونسيون بورتال. كنسمعوا ان éclat de B2 au foyer pulmonaire. Le foyer pulmonaire كيكون في لو كوتي غوش في الدوزيام اسباس انتركوستال. كنسمعوا ان éclat de B2. B2 كتسمع بالجهد لان لا B2 هي لا فيرميتور ديال هاد لا فالف. هاد لا فالف كتسد بالجهد حيت كاين اون بريسيون طالعه. دونك الدم فاش كيبغي يرجع ان الدم هو فاش كيرجع هو فاش كيسدها. دونك ملي كتكون بريسيون طالعه دونك الدم كيدفع بالجهد. دونك فاش كيدفع بالجهد كتكون لا فيرميتور عندها واحد لو سون طالع اكثر. دونك كنسمو ان éclat دو B2. دونك باش ما نتوضروش بزاف قلنا كتكون عندنا لا بريسيون كتكون هنا كتطلع لوغييت غوش بيسكو ما عندهاش وقت باش انها تادابتا. دونك هاد لا بريسيون كتمشي اترافير لي فين كتمشي اترافير لي كابيلير بولمونير. لي كابيلير بولمونير دونك ما كيتحملوش هاد لا بريسيون. دونك لا بريسيون هيدروستاتيك كتطلع. دونك دوكو كيولي عندنا الماء اللي كاين في البلازما اللي كاينه في لو سون كتخرج اترافير لي كابيلير. دونك دوكو عندنا ان اوديم اللي كنسميوه لو ابي اوديم ايغو بولمونير. دونك عندنا اون ديسبني. دونك درنا اوسكولتاسيون اون اونطون دي غال كريبيتون. هاد لا بريسيون كتبقى طالعه دونك يولي عندنا هيبرتونسيون بورتال يعني ديال هيبرتونسيون بولمونير سمحوا لي. بي علاش كنسميو ان éclat دو B2 au foyer pulmonaire. شنو كنسميو عاوتاني واحد لو سين تري سبيسيفيك لانسوفيسونس ميترال اللي هو كنسميو ان سون هنا في لا فالف ميترال. دونك الا حطينا ستيتوسكوب في لابيكس كتكون هنايا. دونك في le cinquième espace intercostal sur la limite claviculaire, on entend un souffle. كيكون هذا لو سوفل سيستوليك لان شنو قلنا كيطرا في لا سيستول في لا دياستول ما كاينش مشكل. انا اصلا لو سون كيهوز من هنا اوكي في لا سيستول ما كتسدش هنا لا فالف ميترال. دونك دوكو كيولي هذا لو باساج اترافير هاد لوريفيس كيدير ان سون اللي كنسمعوه كيكون اولو سيستوليك. لا سيستول كامله ما كيكونش في الاول ولا في الاخر. كتسمى ان سون اولو سيستوليك qui au niveau de l'apex qui irradie vers les aisselles. Donc هادو دي ديتاكسيون تحفظوهم. دونك درنا راديوتوراكس درنا غنشوفوا عندنا لي سين ديال الوابي سيندروم الفيولير. دونك السيد ديجا بين فيه لي سامبتوم. في عندنا مشكله حنا دابا ما عندناش في الايغو السيد راه كيكون ايغو كيجي للسبيطار. من المشكله عندنا فاش كيكون كرونيك لوغيات كوش كياخذ الوقت ديالو بوغ سو ديلاتي. اجي نرسمو واحد لوغيات كوش كبير شويه. دونك نتا واخا كتزيد لا بريسيون شنو كطرى ليها مع الفوليوم تزاد. دونك دوكو ما كتبقى لا بريسيون بحال كتنقص. دونك لا بريسيون بريسك نورمال انا نسموها بحال هكا هي بحال بريسك نورمال. دونك كتكون اسيمبتوماتيك. شنو كيطرا لنا عاوتاني شنو قلنا قبيله؟ قلنا لا بريشارج كتزاد لان قلنا لو سون ديال لوغييت غوش ديجا كيجي من لي بومون. وشنو كيطرا لك عاوتاني كيتزادك ان سون واحد اخر هاد لو سون ديال لا سيستول
واحد الكميه منه كتعاود ترجع. دونك لا بريشارج كتزاد، نرسمو بزاف ديال الدم هنايا، علاش؟ لان لا بريشارج كترجع. دونك شنو كيطرا فاش كطرا لا دياستول؟ دابا لا دياستول كيهود الدم من هنا لهنا، دونك فاش كيهود كتهود كميه كثيره، دونك دوكو كطرا اون ديلاتاسيون فونتريكولير غوش، رسموها عاوتاني هنايا نفس لا كولور. دونك كطرا اون ديلاتاسيون فونتريكولير غوش، كل هذا كله فونتريكول. علاش كطرا ديلاتاسيون؟ لان لا بريشارج كتزاد، لان واحد النسبه ديال الدم اللي لا سيستول اللي كتمشي كلها في لا وقت، ولا واحد الكميه كتعاود ترجع. دونك واحد الكميه كترجع والدم كيتزاد اصلا اللي جاي من لي بومون، دونك كتزاد الكميه ديال الدم. دونك دوكو في لا دياستول فاش الدم كيهود من لوغيي دو فيغ لو فونتريكول كتزاد لا بريشارج، دونك دوكو كطرا اون ديلاتاسيون فونتريكولير غوش. دونك حنايا باش كلينيكمون كومون سا فا بريزونتي، إذا درنا لا بالباسيون وحطينا يدينا او نيفو دو 5 اسباس انتركوستال سور لا لين ميديوكلافيكولار، كنلقاو باللي لو شوك دو بوينت il est dévié vers la gauche. Donc ما كيبقاش sur la ligne médioclaviculaire, il est dévié vers la gauche par rapport à la ligne médioclaviculaire. Donc c'est un signe بلي كاين une dilatation ventriculaire gauche. فرضوا par exemple درنا une radiothorax كنشوفوا باللي عندنا une cardiomégalie لان عندنا une dilatation، donc الحجم ديال لو كور كيتزاد حتى هو. مي واش كاينه شي حاجه سيمبتوماتيك؟ ما كتكونش سيمبتوماتيك، السيد كيكون عادي، ما كيحس حتى شي حاجه، حتى كنديروا ليه مثلا درنا اوسكولتاسيون غنسمعوا لو سوفل بطبيعه الحال، مي ما كتكونش هيبرتونسيون بولمونير، لان لوغييت غوش بحال كي امورتيسي هاد لا بريسيون. دونك ما عندناش او بي، ما عندناش هيبرتونسيون بولمونير، ما عندناش اكلا دو بي 2 او نيفو دو فوايي بولمونير، ما كيحس السيد بوالو، ما كاينش ديسبلين، ما كاين حتى شي حاجه، كلشي بريسك نورمال. غير عندنا الا درنا او سي جي ولا درنا باغ اكزومبل بالباسيون ولا درنا لوسكولتاسيون، غنحسوا بلي كاين عندنا اون ديلاتاسيون ديال لو فونتريكول غوش صافي، وبلي عندنا هنا ان سوفل. دونك سي كيكون اسيمبتوماتيك، يبدا كيبانوا لي سيمبتوم حتى كيولي ديكومبونسي. دونك دابا في الاخر ندويو على شنو هما هاد لي زيتيولوجي، شنو هما الحوايج اللي يقدروا يديروا لنا هاد لانسوفيسونس ميترال. دونك باغمي الحوايج اللي يقدروا يديروا لنا انسوفيسونس ميترال عندنا سوا باغ اكزومبل هاد لانو هذا، سوبوزون وسع توسع هاد لانو، دونك دوكو هاد لي فالف كيتباعدوا حتى هما، دونك كيولي عندنا ان ترو الوسط. دونك واخا لي فالف راه نورمال وكيحيط لانو ولا واسع، كيولي عندنا ان ترو، دونك في لا سيستول كطرا لنا اون فويت. مثلا سي ديجا عنده اون اندوكارديت شحال هادي، دونك اندوكارديت دات ليه دي بيرفوراسيون، حيت اندوك سي اون انفلاماسيون ديال لي فالف، دونك داك دي بيرفوراسيون، دونك يولي لو سون كيدوز من هاد لي ترو اللي كاينين في لا فالف ميترال. دونك مثلا عندنا ان بروبليم في لي كورداج تقطعوا باغ اكزومبل، ولا كيولي عندنا ان برولابسوس، دونك هاد لي كورداج ما كيخليوش لا فالف ترجع للور. هذا هو لو بلون ديالها. مي باغ اكزومبل سوبوزون ما كاينش لي كورد كترجع لا فالف للور مع لا بريسيون طالعه، دونك يولي عندنا ان ترو من هنا وكيدوز الدم من هاد الجهه. دونك الدور ديال هاد لي فالف ديال لي كورداج اللي تقطعوا باغ اكزومبل كيدير المشكل كنشوف مثلا في مالدي دو مارفون، في دي باثولوجي اللي سوا كيطرا الارجيسمون، سوا هاد لي كورداج كيوسعوا كيتيراو دونك ما كيبقاوش خدامين مزيان، سوا كيتقطعوا لينا. مثلا شي باسيون عنده اسكيمي، عنده اسكيمي في طرا ليه لونغور انستابل سيندروم كوروناري ايغو، وقاس ليه هاد لابارتي كامله ديالو اللون الاحمر باغ اكزومبل كامل ماتش، دونك لي ميوسك بابيير ما كيبقاوش خدامين في هاد لا ريجيون، دونك عاوتاني هنا كيولي عندنا انسوفيسونس ميترال لان ما كيبقاش خدام من لو ميوسك هنايا. سوبوزون مثلا اون بيرسون مثلا وحده اخرى عندها اي دي ام ان فراكتوس دو ميوكارد، وطرا ليها ابخي انسوفيسونس كاردياك، دونك لو كور مابقاش خدام مزيان، طرات ليه اون ديلاتاسيون، لو كور ديلاتا، اش غيطرا لانو تا هو، تا لانو غيديلاتا، ديلاتاسيون ديال لانو. دونك هذا كيتسمى فونكسيونيل ولا سكوندير، لان لا فالف ماشي هي اللي مريضه مي لو كور هو اللي مريض. دونك لا ديلاتاسيون ديالتو لانسوفيسونس ديالو وسع لينا لانو، دونك لانو فاش وسع ما بقاش خدام. لو ليكزامبل اللي قلت لكم القبيله ديال لاكتير كوروناريان فاش كثر لها اون اوبستركسيون، دونك حتى هنا لي ميسكوبيير كيموتوا، ماشي لا فالف اللي مريضه مي لو كور هو اللي مريض ومرض، كيتسمى فونكسيونيل. الوغ كو بريمير ولا اورغانيك كتكون لا فالف ديالي مريضه، بحال في لوندوكارديت، بحال في الار ا ا كترينا كلاسيفيكاسيون ديالها
بحال في مرض يدو مغفون، هنا فين كتكون لا فالف هي اللي مريضه. جو بونس اخر نقطه نقدروا نقولوها هي بلي هاد لا مالادي سي اون مالادي اوتو اغرافونت، لان قلت لكم كطرا ديلاتاسيون كنا قلنا، لان لو كور كيتزادوا واحد لا بريشارج كثيره، واحد الكميه ديال الدم كترجع كتطلع وكتعاود ترجع، دونك دوكو كتزاد لا بريشارج، دونك كطرا ديلاتاسيون قلنا هاد لا ديلاتاسيون il va dilater aussi هاد لانو، دونك il va aggraver l'insuffisance métrale، دونك كتسمى اوتو اغرافونت لان كتبقى غادي كتزاد الا ما تريتاتش. دونك هادشي اللي كاين بور لو تريتمون غالبا كيكون ان تريتمون شيروجيكال سوا انيلوبلاستي سوا فالفولوبلاستي، و في دي كا بارفوا كنديرو ميم كنبدلو حيت لا بلاستي بحال شويه كنرقعو شويه، مي ان شونجمون كنبدلو لا فالف كامله. دونك سا ديبون على كلاسيفيكاسيون، كنديرو كلاسيفيكاسيون دو كاربونتي ما دويتش عليها بزاف لا فيديو، مي سا ديبون على لا كلاسيفيكاسيون عندنا لي تيولوجي اللي عندنا كنديرو ان تريتمون مختلف. دونك هادشي اللي كاين بور لانسوفيزونس اورتيك. شكرا حيت تفرجتوا في هاد لا فيديو، نتلاقاو فيديو اخرى ان شاء الله. stay safe guys and